لاباس معاكم مع الوقت ديال كورونا. اليوم عني لكم فيديو جديد. اليوم غادي نصاوب لكم فيديو على شعري. غادي نوريكم سي ماسك ديال الوفيرا. كما كتشوفوا انا دابا فزكت شعري. غادي نهبطوا للجرده نمشيو نجيبوا الماسك ديالي، نمشيو ناخذوا لا بلونط غادي نصاوبوها من ناتور، فهمتوا؟ دونك غادي نقطعها وابخي غادي نطلع لبيتي وغادي نشرب شعري في بيتي باش نوريكم الماسك شنو تيدير شعرك و كيفاش تصايبوه داكشي. وممكن غادي نديرو وجهي وشعري. دونك يلاه بقاو معايا. دونك كما تشوفوا انا في الجرده حدايا لا بلونط الوفيرا. انا دابا غادي نوريها لكم مي غادي نقطع ان تيبو منها وغادي نطلع للبيت نكمل معاكم. دونك بقاو عافاكم معايا. دونك كما تشوفوا انا حزيت الوفيرا ديالتي مي قبل ما غادي نطلعوا غادي نطحنها بعدا وغادي نوريكم كيفاش تصاوبوها. دونك يلا معايا. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna تشوفوا انا تعتبر بيتي. شفتوا اشيك طحنت الفيرا ديالتي مع متبقى زيت الزيتون باش يرطبك باش تنتبه شعرك. و تندير اوسي مره تندير اوسي هاد الزيت فيتامين اي كما تشوفوا مكتوب كنا باسكو تيكي تحيت هذيك المره طاحت ليا مي. دونك تندير حتى فيتامين اي. دونك غادي ندير دابا قطره نكبو تما هي 5 كما تشوفوا 1 2 3 5 فوالا. غادي نحركوها. وقبل ما غادي نصاوب شعري غادي نقول لكم هاد الزيت هاد الفيديوهات اللي درت فيهم شنو تدير لك شعرك باش تفهموا حتى نتوما الانواع ديال الزيت وداكشي. دونك غادي نبدا مع الوفيرا. شنو تدير الوفيرا؟ ترطب لك الشعر، تتحلي كوسي الفيت كما تقولوها، تخلي شعرك يبغيي. اوسي فيه بوكو لي فيتامين. الفيتامين صحي شعرك، تيقصح لك شعرك زعما تيكون ليه كوي، تيكوي شعرك. وكما قلت لكم ترطب لكم شعرك وتحل ليه هكا تيبغي هكا تيطيح هكا. زيت الزيتون كديروا ولكن سي با اوبليجي، ولكن احسن نتوما كديروا باسكو غادي يطيب لكم شي شعرك وبجان شعرك. وفيتامين اي هذوك لي فيتامينات اي ديال الزيوته حتى هما ديما مزيانين، تيعطيو لك الفيتامين لشعرك، تيكوي لك شعرك كما تتعرفوا. دونك وي نبداو نديرو الماسك شعرنا. دابا درت فركت شعري على جوج كما تشوفوا، لبست فوطه باش حوايجي ما يوسخز ليا. دونك غادي نبدا مع هاد الجهه. دونك هاد الجهه غادي نجمعو هكا باش نعرفوا كيفاش نختمو. غادي نروي هكا فوالا وغادي نصاوب هاد الجهه. دونك غادي نبدا بعدا مع هذاك، ناخدو ان تي بو ندهنو شعرنا. الريحه ديالتو سي زويونه، نتوما تكون ديروا مزيان لداخل في شعركم
بيس يدخل لو بو ديالكم. و اوسي فوق تديروا زيت شعركم، ديروه لداخل ماشي هي الفوق، باسكو لداخل غادي يكوي ليكم. نتوما انا دابا تنشرب شعري دونك كنوريكم ان تو بو تنصايبو. ابخي تشوفوا كيفاش غادي يحرج فوق الشعب. دهنتو كامل وتخليها كان ساعه، في شعرك. وبغيت تشري شعرك وتدوزي ان بو فيه الزيت. دونك داكشي كامل غادي نوريها لكم. عافاكم معايا. اي جيسبر كو تعجبكم لي فيديو ديالي. الا بغيتو انكور لي زوطر فيديو قولوا لي في الكومنت ديالي، وصيفطوا الفيديوهات لعائلتكم الا بغيتو، ولا لي زامي ديالكم باش حتى هما يشوفوا لي ماسك وداكشي لي فيديوهات اللي تندير. وسي كما تشوفوا هاد الماسك ماشي بحال الماسكات الاخرين، هذاك ام تو فيه بحال الماء ولكن مزيان. كما تشوفوا انا دابا درت شعري فزقتو كامل مع الماسك. هانتوما دابا تيبغي ام تو مي غادي نشوفوا الريزولطات فكيفاش غادي ندوش. دونك هذا الماسك كما قلت لكم تنخليوه هكا 30 مينوت ساعه هكا. نتوما ممكن تشوفوا كاين احسن كومبيان كتر. زعما دابا تنقول لكم شحال ما خليتو في شعرك شحال ما غادي يكون مزيان وغادي تشوفوا الريزولطات. دابا غادي نساين، والوقت اللي غادي نساين غادي ندير اوسي هذاك حتى هو الالوفيرا. هاد الفيديو الاخر دوزيام فيديو اللي درت في يوتيوب وحتى في انستغرام ديالتي. دونك الا بغيتو ممكن تمشيو تشوفوا تما، نكتبوا لكم هنا خوان هيبه انستغرام ديالي، واليوتيوب ممكن تقلبوا هنا لتحت في الاكونت ديالي. حتى هاد ماسك هذاك ماشي ماسك، ولكن هذاك بحال ماسك ديال فمك ديال كما تنقولوها ضفاركم. دونك حتى نديروا ضفاركم وفمكم كما بغيتو. كاينه ما تنديروش كاع ضفاري، مي يمكنكم ديروا حتى ضفاري. شي مره درتو في ضفاري وحز ليا مزيان كما شفتوا في الفيديو الاخر ديالي. مي دونك هذاك غادي نديرو الفمي، ترطب لك الفم. والله الا تري بيان، خصكم تاسييو. نحليكم دابا داب ليا ام تي بو ما كاين. هانتوما شوفوا هكا داير. دونك غادي ندهن هذاك ام تي بو فمي كان. دونك هو تيبغي اوسي ريحه ديالو بحال الفغي الوفيرا، وحتى هو فغي الوفيرا. دونك دابا غادي نساينو ساعه هكا ساعه، وابخي غادي نشوفكم عاوتاني. دونك كون معايا فيكم. كما شفتوا شوفوا دازت دابا 45 مينوت، ودابا غادي نمشي نشر شعري. دونك غادي نشر شعري وابخي نكمل معكم. دونك يلا. دونك كما تشوفوا انا يلا غسلت شعري. دابا غادي نمشطو وبغي غادي نوريكم شنو تندير ليه وكيفاش حرج ليا. دونك بقاو عافاكم. دابا غادي نمشط شعري كما قلت لكم. دابا مشيت شعري ودابا غادي نشفو باش ما يبقاش كاع لينا في هذاك هكا. دونك كما شفتوه مسحت شعري ونشفت شعري، ودابا غادي نديرو الزيت. باقي نطيب هذاك من التحت مي وي غادي نشوف بلاتي. دونك دابا غادي نديرو الزيت. هاد الزيت مطعم ديما تنبينو سي لي فيديو ديالي وداكشي. دونك غادي ناخدو هانتوما ندهنو هكا، وغادي نشف وغادي ندهنو هكا في شعري هكا. من تحت هذاك.
دونك انا زيدت زيت شعري نتوما كما تشوفوا. غادي نبقى نفيلمي حتى نشف ليها شعري. نتوما انا فزك ام تي بي ماشي مشكل. دونك غادي نبقى نفيلمي حتى نشف ليها شعري باش تشوفوا الريزولطات ديالو وقت غادي يكون ناشف. دابا غادي ندير شي ماسك لوجهي. دونك غادي نجبد دابا الماسك وبس تشوفوا هنا ماسك غادي ندير. باقي غادي نقلب هنا ماسكات غادي ندير كيما قلت لكم قبيله. قلت لكم غادي ندير الماسك ديال الوفيرا في شعري ودرتو. مي قلت لكم ماشي غادي نديرو في وجهي. مي انا كنديرو دابا في وجهي باسكو غادي ندير ماسكات اخرين بدلت دابا بلاني. دونك غادي نقلب هنا ماسك غادي ندير وبخي غادي نوريه لكم. دونك كون معايا لبغي. دونك لقيت الماسك ديالي اللي غادي ندير هذاك لما غادي ندير هذاك. ولا بغيت نكون فيديو ديال الماسكات وداكشي ديالي ممكن نديرهم ليك باسكو يعني بوكو دي فيديو يعني بوكو ديال ماسك. مي قبل غادي نبدا غادي نلبس هاك ديالي هذوك تري بيان رطب وداكشي. الا بغيتو تعرفوا فين كناخذ لي ماسك ديالي وهادشي ديال الفيزاج وداكشي ديال الوجه قولوا عليا تحت في الكومونت ونوري لكم لي فلوق فين تنشري داكشي نفلوق لكم في المغازات وداكشي الا بغيتو. دونك يلا نلبس بعدا هذاك. كما تشوفوا انا لبست هذاك ديالي فنيون بزاف نتوما في الغوز تعجبني انا هذاك. مي يلا غادي نبداو مع الماسك. دونك الماسك اللي قلت لكم غادي ندير هذاك تيرطب لك الوجه. وي نتوما بيبل فيس ماسك غادي نحلوه. الا بغات تحليه من هنا تنحلوه فوالا. الريحه ديالته زوينه بحال الفريز فوالا. دونك دابا غادي ندهنو في وجهي. هنا ندير الماسك لا شوفوا دابا ندهنو وشوفوا الماسك ديالي. شوفوا معايا عافاكم. شوفوا الماسك ولا ليا باسكو هاد الماسك فوق تسدهني بوصا سميتو سي بيبل ماسك فوق تدوي داخل يدي فيه. دونك هاد الماسك داير بحال الماء مي فوق تسدهني تي كما تشوفوا تي ولي بحال صافون. والله زوين هاد الماسك. اللي بغيتو تعرفوا فين شريت هاد الماسكات و هاد الباندات كما قلت لكم قولوا عليا من تحت في هاد الفيديو ونصاوب لكم فيديو على هاد الشيء. دونك دابا غادي نخليها ام تي بو هكا 5 مينوت 10 مينوت نتعير شوف ام تي بو ونعاود نشوفكم. دونك كما تشوفوا انا جيت غسلت وجهي والله الا رطب ليا وما ولا بزاف رطب. مي ديما وقت ندير الماسك ديالي ديما تنرش ام تي بو الماء ديال الورد. دونك ها هو راني هنا غادي نشوف وجهي يا ام تي بو فوالا. وجهي يبقى ام تي بو بريونت ودي بارد فهمتوا تتخاو هكا. وشعري كما تشوفوا باقي ما نشوفش كاع ليا. مي دابا هاد الماسك كما تشوفوا نتوما شوفوا تيبغي من هنا وسي خفيف ورطب و فهمتوا. دونك ماسك هذاك الوفيرا والله مزيانه ممكن ديروها في الدار وبيا الا بغيتو ندير نوري لكم مثل لي زوط ماسك الا بغيتو قولوا لي هنا لتحت في الفيديو. هذاك اليوم كان هذاك هو الفيديو. دونك هذاك هو الفيديو ديال اليوم اللي كنت باغي نوري لكم وداكشي على الماسك ديال وجهي وديال شعري. الا عندكم لي زوطر ايدي باش ندير الفيديوهات كتبوا لي حتى هو هنا من تحت. ابوني في القناه ديالي لايك هاد الفيديو الا بغيتو صيفطي لي زامي ديالكم بيان العائله و جيسبر كو عجبكم هاد الفيديو. وي سلامه.